قبل ما تستعملوا معقم الإيدين تأكدوا أنه بيحتوي على نسبة 60 ل 70% من الكحول مش أكتر حتى يكون فعال ضد البكتيريا، لأنه النسبة العالية من الكحول بتأدي لجفاف البكتيريا وتوقيف نشاطها بدل دخولها والقضاء عليها. وبتبقى الوقاية عبر تنظيف الإيدين بالمي والصابون بشكل جيد ومتكرر هي الحل الأنسب.